الاخوان السلام عليكم. غبرت عليكم الاخوان في هذا رمضان، يسمحوا لينا، انا راه من الناس اللي كيغلبهم رمضان. المهم بهذا الفيديو بغيت نفتتحوا لكم، تبارك الله ما شاء الله، الذكر ديال النرويج راه بقى ليا غير هذا الذكر هذا تبارك الرحمن، وهاد الانثى ديال الكاديطان هادي راه واحد النتوه بقات ليا من واحد الكوبله راه زعما لواحد السيد، ولكن الله يهدي الناس مازال كاين هذاك المشكل ديال الكلمة، مازال كاين. المهم هذا الفيديو هذا بغيت غير نزوق بهم الاخوان. هذا الفيديو ان شاء الله تعالى راه درتو على حساب الكيجان، راني جبت عندي واحد العشير شي كيجان تبارك الله ما شاء الله. هانتوما الاخوان كاين 11 cage ديال المترو، يعني كيجان كاملهم، يعني كاملهم مزيانين. ها البيبان ديالهم، يعني هاد التقوليه راه exprès باش يبقى يوحل لك الباب باش ما يبقاش شي الا بغيتي تخليه مفتوح. اما راه غير هاد اللعيبات هادو تعوجها شي شوية هكا راه يتسرح. المهم هانتوما الاخوان كاين 11 cage ديال المترو ناضيين bonne occasion، كيجان زوينين، الطولة ديالهم نقية ما فيهم حتى شي مشكل. كاينين 6 الكيجان ديال 70، هذا القياس هذا صراحة ما عرفتش واش 70 ولا 65، ما عنديش المترو، ولكن راه زويون الاخوان. هذا ال cage هذا ديال كوبلا راه عندي منه 6، ها وحده هنا وربعه لهيه وحده في واحد البلاصة. وعندي عاوتاني هاد اللعيبات زوينين شماسات، راه حتى هي فيها 60 ولا 70، راه فيها جوج بال séparation ديالها الاخوان. هانتوما راه زويونه يا سلام، هادو كيتسماو شماسات. ها هي ال séparation راه كتحيد وكترجع، راه دايرين ليها واحد اللعيبة باش كتلصقها، خدمة زعما شي حاجة زويونه. ها هي كدور هاد اللعيبة من هنا صافي وكتلصق بال séparation ديالها بالطاوه ديالها. تقدر دير فيها الشنابر، تقدر تعلقها في شي بلاصة ويعني وديرها بحال شماسه، راه واعرة. عندي منها 3 الاخوان، 3 فقط. ها هما راه كاملهم بال séparation ديالهم بالطاوات ديالهم. هانتوما الاخوان الكيجان كاملهم يعني واقفين. كتقدر تلقى défaut واحد اللي غتقدر تلقاه هو ان شي pointage ديال السدور ديال شي بلاصة كيتحيد، يعني ما كاينش شي واحد ما عندوش حديده ولا شي حاجة. هاد ال pointage ديال السدور كاين شي وحدين كيتحيد ليهم بحكم transport، بحكم هذا هو الحاجة الوحيدة. ولكن الكيجان الاخوان كاملهم هانتوما خدامين صحاح، فهمتي؟ ال fonction ديال انك تربي فيهم الحمام راه غتخدم لك 100%. ها انت هما الاخوان، ها هما راه هما هادو الكيجان، ماشي زعما كنصور لك شي حاجة اخرى، هما كامل واقفين. اثمنه راه غندير اثمنه مناسبة الاخوان. بالنسبة للكيجان ديال المترو راه غنحسب ليهم 180 درهم. بالنسبة لهاد الكيجان هادو راه زوين، هذا الا بغيتي تربي فيه كوبلا هذا راه مخير. بحال دابا شي واحد اللي ما عندوش l'espace وما بغاش داك ال cage اللي مقسوم كيدير هاد ال cage هذا راه مخير تربي فيه كوبلا. ها هو راه فيه 70 على 45 واقيلا في العلو على 50 في العرض، هما راه كاملهم فيهم 50 في العرض. يعني العرض ها هو العرض هو من هنا لهنا، هذا هو العرض ديال ال cage، كاملهم عندهم نفس العرض. طول هادو اللي بانوا ليا طوال هادو فيهم 50، مع قارنتهم مع الاخرين هادو بان ليا قل منهم شوية 45. وهادو في العرض يعني من هنا لهنا حتى هما فيهم 70 ولا 65 ما عرفتش، والعلو ديالهم 45 والعرض 50 كاملهم. المهم هاد القياس راه هو اللي كاين في الكيجان كامل اللي كاينين في السوق. هادو 150 درهم، هاد الكيجان هادو 150 درهم، هادو 120 درهم للواحد. ها هو cage مخير بال séparation ديالو بالطاوه ديالو. هاد الكيجان الاخوان كامل راه غسلتهم بجافيل والتيد وجافيل واوني، يعني راه البارح والله الا جبت واحد السيد راني خلصته من 12 وانا وياه حتى 6 العشية، يعني راه الكيجان معقمين مغسولين ما فيهمش الريحة ديال شي حاجة سميتها البزقه ولا شي حاجة، يعني شدهم وربي فيهم الحمام. هادشي اللي كاين الاخوان، نتمنى ما نكونش طولت عليكم. المهم هما راه كيجان يعني ناضيين، بغيتي تربي فيهم الحمام راه غتربي فيهم الحمام صافي. راه الكيجان ما غاديش نتوما راه كاملين خدامين كاملين البيبان ديالهم، كاينش زعما شي واحد ما فيهش séparation ولا، هانتوما كاملين بال séparation ديالهم، الشبكة كاملين ومكمولين. 180 درهم الكيجان ديال المترو، 150 درهم هاد الكيجان ديال الكوبلا، هادو واعرين بالنسبة اللي بغى يربي كوبلا ويديرها. وهاد الكيجان هادو الشماسات راه فيهم غير 3، 120 درهم بال séparation ديالهم. بهادشي اللي كتشوفوا. ما كاينش غرام ديال المشكل الاخوان. هذا بالنسبة للكيجان راه غيكون فيهم الارسال لجميع مدن المغرب، لان راه كاينه الشركة ديال الارسال، غير الحمام اللي ما خصوش يتعطل. اما بالنسبة لل cage راه نصيفطهم حتى لطنجه وجده، اي مدينة في المغرب راه غنديهم الارسالية ديال الغزالة ونعطيهم ليهم وراه يوصلوك اخويا. والارسال راه كيبقى على اللي شرا من طبيعة الحال، هذه الحاجة هذه راه معروفة. المهم الاخوان هذا الشيء اللي كاين، وسمحوا لينا غبرنا عليكم في هذا رمضان. راه كاين الجديد، راه جبت حمامات جداد، هاد جوج بياسات الا بغاهم شي واحد راه اول مرة غنجمعهم مع بعضياتهم. الذكر تبارك الله ديال النرويج شي حاجة top، وانت ديال الكاديطانو اللهم بارك، انتوا في المستوى. ايوا هذا الشيء اللي كاين الاخوان، راه كان يعني الفيديو راه مفهوم ومشروح، ثلاثة ديال les dimensions اللي عندي في الكيجان. اللي بغى شي حاجة مرحبا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.